مين هو أيوب عبد اللاوي النجم المرشح للانتقال لنادي الزمالك في انتقالات يناير؟ من خلال حلقة النهاردة هنتعرف كده على أيوب عبد اللاوي النجم المرشح للانتقال لنادي الزمالك في فترة يناير، وهنستعرض معاك بالفيديو كده لأهم مهارات واستخلاصات وقدرات اللاعب القوية جدا جدا واللي بيجيد اللعب وبناء الهجمة من الخلف بشكل مميز جدا جدا. كل ده هتشوفه بالفيديو. أيوب هو لاعب جزائري الجنسية ومركزه في الملعب مدافع وصاحب قدم يسرى، سنه 30 عام وبيلعب حاليا لفريق مولودية الجزائر الجزائري. اللاعب طبعا تم ترشيحه بناء على طلب أسوريو مدرب نادي الزمالك اللي كان طالب مدافع أشول بيلعب بقدمه اليسرى. وفي الحقيقة أسوريو يعني قال للناس المسؤولين في نادي الزمالك إنه مفيش مدافع في الدوري المصري بيلعب بقدمه اليسرى موجود، قليل جدا، وحتى الموجود مش بكفاءة نادي الزمالك. عشان كده تم ترشيح هذا اللاعب ليكون اول طلب يتم تنفيذه لأسوريو ان شاء الله في يناير. اللاعب عنده قدرات بدنيه هايله جدا جدا وقوه جسمانيه قويه جدا جدا، مدافع صلب. هو لاعب من اللعيبه اللي بيحبها أسوريو، يعني لاعب بيجيد في اكتر من مركز، بيجيد في المدافع وبيجيد في طبعا ده مركزه الاساسي المدافع، وبيجيد في مركز الظهير الايسر او الباك ليفت، ودي حاجه بيحبها أسوريو وحاجه معود عليها لعيبه نادي الزمالك اللي بيلاعبهم في اكتر من مركز، ودي حاجه بصراحه تضاف لمستر أسوريو. عشان كده اللاعب ده هيكون مفيد جدا جدا لأسوريو، وزي ما هنشوف دلوقتي بالفيديو كل التفاصيل. هنروح للفيديو دلوقتي سريعا عشان ما اطولش عليك. دلوقتي عزيزي المتابع هنروح لأيوب عبد اللاوي النجم الجزائري المتألق بالفيديو بقى واللقطات، ونعلق على كل لقطة بيقدمها اللاعب ونشوف مع بعض كراته اللي يعني بتتلعب من الخلف للأمام. عبد اللاوي يتخلص المنتخب الجزائري من هجمة خطيرة، والتاني هنا في كرة 1 على 1 يا ولد بيتخلص منها برضو بشكل مميز. سريع، هيدرز كويس جدا، وبيوجه كمان، بيخرج بالهجمه بتوجيه ولكن مش مجرد تشتيت، ودي نوعيه مفتقدها نادي الزمالك. اعتقد مفيش غير الونش اللي بيعمل الحته دي. تاني عبد اللاوي قطع للكوره بشكل مميز. عبد اللاوي ايوب عبد اللاوي النجم الجزائري المتألق مع مولودية الجزائر والمتألق مع المنتخب الجزائري. تاني بيسبق برجله، حاطط المدافع دايما مش زي غنوة عندنا، ولكن أيوب عبد اللاوي واحدة يا ولد على التاكلينج. ممتاز تاكلينج ممتاز جدا. وادي البناء للكورة اللي يعني جايب لك منه لقطتين 3 كده، ولكن في النهاية هجيب لك الطلوع بالكورة مع أيوب عبد اللاوي بشكل بصراحة في احترافية كبيرة جدا جدا جدا، وكأنه مدافع من مدافعين السيتي. بص شوف عبد اللاوي، وادي القطع للكوره بشكل مميز، بلوك جامد جدا من عبد اللاوي. لاعب قوي، لاعب زي ما عودتنا الكره الجزائريه والكره شمال افريقيا بالخشونه واللعب والفايتر. هنا بقى عمليه التحضير والبناء من الخلف اللي بيعمله بشكل متقن وعجبني قوي قوي. بص معايا بقى على كل كوره هيبنيها ايوب عبد اللاوي. بص بين الخطوط على طول بيلعب الكوره بين الخطوط ولا كانه بلاي ميكر بصراحه. بص شوف ايوب عبد اللاوي ده اللي معاه الكوره. ايوب هو مدافع اشول زي ما قلت لك. تاني ايوب شوف خلال الضغط لكنه عنده رؤيه وفيجن عالي جدا جدا بصراحه. واحده تاني من ايوب شفت كان ممكن يعمل واحده طويله ويشتت، ولكن في النهايه ايوب اختار الحل السهل ولكن الصعب مش سهل، يعني هو السهل الصعب بمعنى اصح، او السهل الممتنع. بص ايوب بيلعب كرات طويله متقنه برضو من ايوب عبد اللاوي. وادي بعض الاهداف لايوب عبد اللاوي برضو، جبت لك لقطات لبعض اهدافه. وادي تسديده منه، ودايما بيكمل في ال18. مميز في الكرات الثابته برضو من ضمن يعني مهاراته. تاني ايوب وسط الزحمه بيسجل، ولكنه مميز بصراحه في البيلد اب والطلوع بالهجمه بشكل مميز جدا، والبناء من الخلف. مميز في الرأسيات، مميز في قراراته، بيكون دايما حاسم. مميز في التايمنج بتاعه والخروج بالكوره زي ما قلنا. مميز في كل شيء بصراحه، ولكنه مش مهاجم سوبر برضو عشان في النهايه ما تطمعش قوي عزيزي الزملكاوي. ولكنه في النهايه مدافع ممتاز، يعني على طراز كويس جدا جدا جدا. ده كان ايوب عبد اللاوي النجم الجزائري اللي بيلعب في مولودية الجزائر، واللي متألق مدافع مش سوبر، ولكن في النهاية مدافع بيأدي بشكل مميز
ويعني هيكون اضافه قويه اذا انتقل لنادي الزمالك. في النهايه عايزك تحكم بقى انت وتقول لي ايه رايك في المدافع بعد ما شفت الفيديو، لاهم استخلاصات اللاعب واهم يعني مميزاته في الناحيه الدفاعيه. عايزك في النهايه تقرر بقى وتقول لي هل هيكون مفيد لنادي الزمالك اذا تمت الصفقه، ولا لاعب عادي من وجهه نظرك. ده اللي تقدر تقوله لي في الكومنتات. في النهايه دي كانت حلقه النهارده، اتمنى تكون الحلقه عجبت حضراتكم. كل التوفيق لزمالكنا فيما هو قادم. سلام.